تعلم مع جودي. مع قناة تعلم مع جودي أنتم سعداء. مرحبا يا أصدقائي، اليوم سنتعلم الحروف العربية. ألف أسد، باء بطيخ، تاء تفاح، ثاء ثعلب، جيم جزر، حاء حقيبة، خاء خبز، دال دراجة، ذال ذرة، ياء ريشة، زين زيتون، سين سمكة، شين شمس، صاد صاروخ، ضاد ضفدع، طاء طائرة، ضاء ظفر، عين عين، غين خيمة، فاء فراولة، قاف قلم، كاف كرسي، لام ليمون، ميم موز، نون نخلة، هاء هلال، واو وردة، ياء يد. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات والضغط على زر اللايك. زورونا دائما.